دونك مانتونون ندوزو لا دوزيام بارتي اللي هي لا فاكتوريزاسيون. واحد الحاجه مهمه نسيت ما قلتهاش لكم هنايا، هي ان ديفلوبمون شنو هو المعنى ديالو؟ هو ترانسفورمي ان برودوي ا اون سوم. ترانسفورمي ان برودوي ا اون سوم يعني نحولو جو دار الى مجموع. لو فاكتوريزاسيون التعميل هو العكس ديالو، ترانسفورمي اون سوم ا ان برودوي، كنحول واحد المجموع الى جو دار. يعني بمعنى ابسط انني فاش كنديفلوبي يعني كيكون عندي واحد الاكسبرسيون فيها دي بارونتيز، فاش كنديفلوبي كنتخلص من لي بارونتيز، كنتخلص من الاقواس. والعكس صحيح في لا فاكتوريزاسيون، كيكون عندي واحد الاكسبرسيون فيها واحد لا سوم، فاش فاكتوريزي كيوليو كيبانوا عندي الاقواس. داكوغ. دونك بالنسبه لا فاكتوريزاسيون اهم حاجه هي انني نلقى لو فاكتور كومان، نلقى هاد كا حيت هو لو فاكتور كومان هو باش غادي نفاكتوريزي. داكوغ. شنو كتعني فاكتور؟ فاكتور هو اللي كيكون عندي في لو برودوي. باغ اكزومبل الا قلت 3 فوا 5 ايكال 15، هاد 3 كتسمى لو بروميير فاكتور، 5 كتسمى لو دوزيام فاكتور، و 15 كيتسمى لو برودوي. دونك لو فاكتور اشنا هو؟ هي فاش كتكون عندي عمليه الضرب. فاش كتكون عندي عمليه الضرب هاد الاعداد كيتسموا دي فاكتور. داكوغ. دونك اشنو غادي ندير هنايا الا بغيت ندير لا فاكتوريزاسيون؟ اولا عندي انايا دو تيرم، هاد بلس كتقسم ليا ليكسبرسيون اون دو تيرم، لو بروميير تيرم اي لو دوزيام تيرم. هاد 21 اكس هي كا ا و 14 هي كا بي. دونك خصني انا نحول هذا ان برودوي ونحول هذا ان برودوي تيل كو ان دي فاكتور سوا كومان، يكون مشترك. باش ندير هذا الشيء غادي خصني نلقى لو ديفيزور كومان اونتر 21 et 14. شنو هو le diviseur commun entre 21 et 14? Les diviseurs de 21 sont 7, 3, 21 et 1. Et les diviseurs de 14 sont 2 et 7 et 1 et 14. داكوغ. القواسم الاعداد اللي كتقبل عليها القسمه، والقاسم المشترك بين 21 و 14 هو 7. داكوغ. 21 و 17 هو 7. 21 هي 7 في 3 و 14 هي 7 في 2. دونك كبان ليا هذاك لو فاكتور كومان. بالنسبه للحروف عندي اكس هنايا في لو بروميير تيرم، ما كايناش في لو دوزيام تيرم. دونك اكس il peut pas être un facteur، ما يمكنش تكون اكس عامل مشترك لان كاينه غير في لو بروميير تيرم. لو دوزيام تيرم ما فيهش اكس. دونك لو فاكتور في هذه الحاله عندي هو 7. غادي ندير هنايا 7 وفي الوسط كاين بلس، وهنايا غيكون عندي ان برودوي وهنايا ان دوزيام برودوي. لاحظتوا في لو بروميير تيرم كاين برودوي، في لو دوزيام تيرم كاين برودوي، و ان دي فاكتور اي كومان اللي هو هاد كا. في هاد الحاله هو 7. دونك اشنو هو العدد اللي غنضرب فيه 7 ويعطيني 21 اكس؟ العدد اللي غنضرب فيه 7 ويعطيني 21 اكس. 7 الا ضربته في 3 بوحدها غتعطيني 21. انا بغيت 21 اكس، دونك غادي نضربو في 3 اكس. ولا دوزيام راه ساهله. شنو هو العدد اللي غنضرب فيه 7 ويعطيني 14؟ هو 2. دونك فينالمون جو فاكتوريز بار 7. غادي ندير ايكال وغادي ندير فاكتور يعني القوس. هنايا غتبقى ليا 3 اكس بلس لا دوزيام بارتي 2. وباش نتاكد من الجواب ديالي واش صحيح اش غادي ندير؟ غادي نعاود ندير لو ديفلوبمون، لان كما قلنا لو ديفلوبمون هو العكس ديال لا فاكتوريزاسيون. داكوغ. يعني الا ديفلوبيت هاد لو تيرم، هاد ليكسبرسيون باردون، خصني نلقى هادي اللي الفوق. دونك الا ديفلوبيت تعطيني 7 فوا 3 اكس اللي هي 21 اكس، 7 فوا 2 اللي هي 14. دوزيام اكزامبل لا ميم شوز، عندي دو تيرم، بروميير تيرم دوزيام تيرم. نبداو بالاعداد ابري ندوزو لي لتر. الاعداد شنو عندي 9 و 6. باردون. قلنا نبداو بالاعداد. الاعداد عندنا 9 و 6. اشنو هو لو ديفيزور كومون اونتر 9 و 6؟ هو 3. 3 fois 3 égale à 9. 3 fois 2 égale 6. دونك لقيت لو ديفيزور كومان اللي هو 3. ندوزو دابا لي لتر. اشنو عندنا هنايا؟ عندنا اكس وكاري. اشنو كتعني اكس وكاري؟ هي اكس فوا اكس. وفي لو دوزيام تيرم عندي اكس فوا ايكغيك. دونك اللي مشترك بين هنا وهنا هو اكس. ايكغيك لا. علاش؟ حيت انا ايكغيك ما كايناش هنا، كاينه غير هنا وما كايناش هنا. دونك اللي مشترك هو
x. Donc en général le facteur commun هو 3x. دونك كندير كيما درت هنا غادي ندير هنا الوسط عندي هو هنايا غيكون عندي ان برودوي وهنايا غيكون عندي ان برودوي. لو فاكتور كومان قلنا هو 3x دونك غنكتب هنا 3x وهنايا 3x. اي لي دو زوتر فاكتور دوك العاملين الاخرين غادي نلقاوهم. كيفاش غنلقاوهم؟ خص هذا لو برودوي خص هذا الضرب يعطيني 9 x كاري وخص هذا الضرب هذا ولا هذا الجداء يعطيني 6 x y. شنو هو العدد اللي غنضرب فيه 3 باش يعطيني 9؟ هو 3. شنو هو العدد اللي غنضرب فيه x باش يعطيني x كاري؟ هو x. داكوغ. الطرف الثاني شنو هو العدد اللي غنضرب فيه 3 ويعطيني 6؟ هو 2. وشنو هو العدد اللي غنضرب فيه ولا الحرف اللي غنضرب فيه x باش يولي عندي x y؟ هو y. دونك كنكمل. اصعب مرحله هي ايجاد العامل المشترك. ملي كنلقى العامل المشترك راه داكشي اللي كيجي من بعد كيكون ساهل. دونك غادي نعمل ب 3x وغادي نحل اون بارونتيز وغادي ندير 3x موان هنايا بقات لينا 2y. لا ميم شوز باش نتاكد كنعاود ندير لو ديفلوبمون كنديرو غير مونطالمون كنعاود ندير لو ديفلوبمون خصني نلقى هاد لو ريزولتا اللي كاين هنايا. ندوزو لي دغنيي اكزومبل. دابا كتلاحظوا ان الفرق بين هنايا هاد ليكزومبل اف و دي ماشي بحال. اشنو هو الفرق؟ الفرق هو ان لو فاكتور كومون راه ماشي ديما كيكون عدد او لا عدد مع حرف، يقدر يكون توت اون اكسبرسيون كامله تقدر تكون فاكتور كومون. شنو هو المهم ان يكون عندي دوز اكسبرسيون بيناتهم لو برودوي بيناتهم الضرب باش يتسمى فاكتور. داكوغ. باش يتسمى واحد ليكسبرسيون باش تسمى فاكتور خص يكون بيناتهم لو برودوي. مثلا دوزو لهذا لا دوزيام بارتي ها هي لا بروميير بارتي لو بروميير تيرم و لو دوزيام تيرم. شنو اللي كيفرقهم لينا؟ زائد ها هو لو بروميير تيرم على اليمين ديالو كاين لو دوزيام تيرم. فهاد لو دوزيام تيرم عندي ان برودوي. فين كاين هاد لو برودوي؟ كاين هنا غير ما كنكتبوش ولكن راه كاين. دونك لو برودوي ها هو هذه كامله راه كتسمى فاكتور بروميير فاكتور. هذه كامله سي ان فاكتور. داكوغ. 5t plus 1 le deuxième facteur de t moins 7. نرجعوا دابا لو بروميير تيرم. شنو كنلاحظوا عندي 2t moins 7 هي هذه واخا ما كاينش الضرب ولكن ممكن ندير فوا 1. 2t moins 7 فوا 1 هي 2t نيت moins 7. دونك غير في عقلي غادي نديرها. دونك شنو هو الفاكتور كومون؟ هنا راه باين ما نحتاجش انني ندير تفكيك باش انني يبان لي لو فاكتور كومون ديريكتومون. هو هذا باين هذا اللي اونتر بارونتيز كاين هنا وكاين هنا. دونك جو فاكتوريز بار 2t moins 7 وغادي نحل اون غروند بارونتيز. 2t moins 7 شحال غنضربها باش تعطيني 2t moins 7 نيت هي راسها؟ غنضربها في 1. دوزيام بارتي هنايا 2t moins 7 مضروبه فاش؟ مضروبه في 5t plus 1. دونك غنكتب 5t plus 1 ونسد لا بارونتيز. هنايا il faut faire attention. هنايا فاش كيكون عندي لو سين بلس راه كنخليه هادي تيل كيلي ما كنغير فيها والو. ولكن الا كان عندي هنايا في الوسط ان سين موان خصني هادي نبدل ليها لي سين. جو شونج لي سين لان الا عقلتو فاش كتكون اون بارونتيز مسبوقه بلو سين بلس راه كنحيد لو سين بلس وكنحيد لي بارونتيز سون ريان شونجي ما كنبدل والو ما كنبدلوش الاشاره. مي سي اون بارونتيز est précédée par un signe moins j'enlève les parenthèses pardon et j'enlève le signe moins et je change le signe de ce qui est entre les deux parenthèses. كنبدل الاشاره ديال داكشي اللي بداخل الاقواس. دونك كما قلت لكم هنا الا كان لو سين موا راه خصني نرد البال انني خصني نشونجي لي بارونتيز نشونجي لي سين. مثلا سيبوزون كون عندي هنايا موا شنو غادي نديرو؟ عندي 5t elle est positive donc غتولي moins 5t plus 1 positif غتولي moins 1. داكوغ حيت كاينه moins ولكن بما انها بلس دونك غنخلي لي سين تيل كيل سون غنخليهم كما هما
D'accord. Entre les deux parenthèses, on dit 1 plus 1, il faut les simplifier. Je vais simplifier 1 plus 1, on va simplifier. Donc, on va dire 2t moins 7, facteur 5t, 1 plus 1, c'est 2. J'espère que vous avez compris cette partie. C'est un rappel. D'abord, les identités remarquables. D'accord. Les identités remarquables, on va dire la première année, une introduction, la deuxième année, ou d'abord, on va essayer de faire D'accord.